السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. في هذا الفيديو سنتحدث عن بعض الاختلافات التي حصلت بين المانجا والأنمي، وتحديدا في حوار إيرين وزيكي الذي لمح لنا بطريقة مشفرة أن نهاية المانجا ليست مثل نهاية الأنمي. سنتحدث أيضا عن الفصل 123 الذي كان بعنوان شياطين الجزيرة. فقد ظن العديد منكم أن استوديو مابا قام بحذف الفصل من الأنمي، لكن في الحقيقة تم تأجيله للحلقة 12 والأخيرة من هذا البارت لسبب مهم ويخدم بشكل كبير تغيير نهاية أنمي هجوم العمالقة. المقطع سيكون حرق على متابعي الأنمي. لا تنسوا الدعم بلايك للنشر والاشتراك، وأراكم بعد هذا الفاصل.その道は全て一つの座標で交わる。つまりそれが始祖の巨人だ。巨人を滅ぼすことができるのは悪魔だ。お前は父親に洗脳されている。あったかいだろ。だからこの子はもう偉いんです。この世界に生まれてきてくれたんだ。أولا وقبل البداية أود التنويه على شيء لا يزال لم يفهمه البعض منكم. تغيير النهاية ليس مقترنا بتغيير القصة كاملة أو تغيير الموسم كاملا، فالكثيرين يظنون أن بدءا من كل حلقة سيتغير كل شيء. أغلب متابعي القناة منذ البداية يعلمون أنني قلت أن التغيير سيكون انطلاقا من الفصل 131، فالتغيير ليس مقترنا بأن نرى تغييرات كلية، فالأمور يجب أن تمشي بنفس النهج وبنفس الأحداث لحين ما تتغير الأحداث بشكل كلي، وهذا التغيير الكلي لن يكون غالبا إلا في الفصول الأخيرة. أغلب من يطرحون هذه الأسئلة لم يشاهدوا جميع المقاطع في القناة. إن أردتم أن تفهموا أكثر راجعوا الفيديوهات السابقة لكي تفهموا جيدا متى سيكون هذا التغيير. لنبدأ مقطع اليوم بالاختلاف الأول وبالضبط في هذا المشهد. あれを見たのは4年前。俺は親父の記憶から自分の未来を見た。あの景色を。 حينما قال إيرين لزيكي لقد رأيت ذلك قبل 4 سنوات، رأيت ذكريات ذلك المشهد. في المانجا بدأ إيرين سعيدا حينما قال ذلك المشهد، لأن إيرين في المانجا رأى مستقبلا حيث انتهت فيه اللعنة وعاش أصدقاؤه حياة مديدة، لكن في نفس المشهد من الأنمي يبدو إيرين مستاء وغاضبا لأنه رأى ذكريات لموت أصدقائه في الأنمي، ومن الممكن أنه رأى أن خطته فشلت في المانجا بحيث دمرت جزيرة البارادايس في النهاية، وهذا سبب تغيير ملامحه في الأنمي. استوديو مابا غيروا تعابير إيرين، وكما أقول لكم دائما أن التغييرات لا تأتي من فراغ. لحظة تحول إيرين هي أيضا مختلفة بين المانجا والأنمي. في المانجا رأينا القفص الصدري للعملاق المؤسس مباشرة بعد التحول، لكن في الأنمي رأينا فقط عمود فقري بعد التحول، حيث هذا الأخير بدا أطول نوعا ما. بالإضافة أننا رأينا شيئا لم نعهد أن نراه أثناء تحول أي عملاق. في اللحظة التي حصل فيها إيرين على قوى المؤسس رأينا البرق الذي ينبعث أثناء التحول قد تخطى الأسوار. فهل هذه إشارة على أن إيرين استعمل قوة عملاق مطرقة الحرب، وأن الذي نراه الآن هو فقط عملاق متحكم به من طرف إيرين؟ صراحة هذه النظرية كانت رائجة بشكل كبير مع نهاية المانجا. لا أتوقع حدوثها في الأنمي، لكن مع إيسياما كل شيء ممكن، ومن الممكن أن يكون لهذا علاقة مع مشهد صراخ إيرين في أغنية بداية البارت الثاني للموسم الرابع، حيث رأينا بخار ينبعث من جسم إيرين وهو يتجدد، ومن الممكن أن يكون هذا المشهد هو مشهد ختام القصة. فصراخ إيرين في تلك اللحظة لن يكون له معنى إلا إذا كان حزين على فراق أصدقائه. النظرية تقول أن إيرين بعد قطع رأسه على يد ميكاسا في المانجا قد نقل وعيه إلى جسده في جزيرة البارادايس، وأنه سيعيد تفعيل الهدير عن طريق لمس طفل هيستوريا الذي تحصل على قوى العملاق الوحش فور موت زيكي.
بخصوص الفلاش باك الخاص برحلة الفيلق لقارة مارلي والذي كان بعنوان شياطين الجزيرة، فاستوديو مابا لم يقم بحذفه كما يظن البعض منكم، لكنهم قاموا بتأجيله للحلقة 12 لأن هذا الفصل سيكون أحد الفصول المحورية في تغيير النهاية. لنفهم أكثر يجب علينا الذهاب إلى هذا المشهد بالضبط. حينما سأل إيرين ميكاسا ما أنا بالنسبة لك، كانت إجابة ميكاسا أنت عائلة. كما قلت لكم سابقا فإن إجابة ميكاسا في الجدول الزمني الأول الذي ظهر في الفصل 138 كانت مختلفة، حيث غالبا اعترفت ميكاسا بحبها لإيرين وبالتالي تخلوا عن الجميع وعاشوا معا إلى حين موت إيرين من لعنة العمالقة. في الخط الزمني الأول اعترفت ميكاسا بحبها لإيرين. في الخط الزمني الثاني أجابت ميكاسا بأن إيرين عائلة. في الخط الزمني الثالث والذي يمثل لنا الأنمي ستكون إجابة ميكاسا مختلفة تماما عن إجابتها في كلا الخطين الزمنيين، وحسب توقعي فإن الإجابة ستكون أنت منقذ، ولهذا لن نرى الفلاش باك الخاص بالفيلق في المارلي حتى الحلقة الأخيرة من هذا البارت. وحسب توقعي فإن إجابة ميكاسا ستكون تزامنا مع فلاش باك هيستوريا وإيرين. فهل سيكون إيرين أمام اختيارين، ميكاسا أم هيستوريا، الملك والملكتان؟ هل سيختار إيرين ملكة الهيزورو ميكاسا أم أنه سيختار ملكة إلديا هيستوريا؟ العاطفة قد تعميكم عن رؤية الحقائق التي يتركها الكتاب في قصصهم، فتعلقكم الكبير بالشخصيات يصنع جدار هائل بينكم وبين معرفتكم لخبايا القصة. الحلقة الخامسة لم تعطينا دلائل كثيرة على تغيير النهاية لأن الحلقة غطت قصة يومير وماضيها، فطبيعي أننا لم نحصل على أدلة أكثر من الأدلة التي طرحناها في هذا المقطع. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن أعجبكم كل ما أقدمه في القناة فلا تنسوا الدعم بلايك، نشر والاشتراك، وأراكم في فيديو جديد.